اليوم موجودين بتميز بين ارقى شركات العالم، دبي Muscle Show. اليوم مرياس Group صفحة خاصة لها، حضور خاص ببرانداتها الجديدة بشركتها، حتى نوثق انه هاي الشركة اصلية ومنتجاتها 100% موثوقة. من السنة الأولى احنا نشارك بهذا المعرض، وهذا دليل على أنه بضاعتنا أصيلة وذات منشأ رصين، ومتواجدين كمرياس Group بالمنتجات الجديدة والأتاك بجانب شركة FA، حتى تعرفون تميزون الأصلي من غير الأصلي. من هذا المكان نثبت لكم انه شركة مرياس Group هي الوكيل الحصري لشركات FA، Bad Ass، Nokla. وهذا تواجدنا يثبت انه وكالتنا اصلية من ضمن البراندات العالمية ولها اسم عالمي ومكانه وجمهور. وان شاء الله نوفر لكم كل ما هو جديد وحصري لان انتم تستاهلون. أنا كمدير شركة مرياس Group أوعد جمهورنا الرياضي الكريم بتقديم الأفضل من ناحية نوعية المنتج ومن ناحية الأسعار ومن ناحية أهم شيء الجودة والأصالة ورصانة المنتج.